لو سالت اي دكتور قلب او دكتور طوارئ او دكتور رعايه مركزه في الفتره دي، قلت له ايه اكتر شكوى انت بتشوفها، ايه اكتر شكوى المريض بيجي يشتكي منها، هيقول لك النغزه دي، نغزه القلب دي. تقريبا 80% او 90% من المرضى اللي بيشتكوا دلوقتي وبيروحوا الطوارئ بيشتكوا من النغزه دي. طب احنا عايزين نعرف او احنا عايزين نفرق امتى نخاف من النغزه دي ونقول عليها النغزه دي مشكله او حاجه خطر في القلب، وامتى النغزه دي ساعتها نقول دي حاجه بسيطه او حميده بناين، يعني مفيش منها مشكله او مفيش منها خطوره ان شاء الله. اول معلومه لازم نعرفها ان المنطقه دي ربنا سبحانه وتعالى خلق فيها اكتر من 7 أو 8 اعضاء. تمام؟ القلب حواليه غشاء، والرئه حواليها غشاء، وفي عظمه هنا اللي هي عظمه القص، وفي مفاصل وفي اربطه وفي عضلات. المنطقه دي فيها اعضاء كتير، اي التهاب في اي مكان فيهم هيعمل النغزه اللي احنا ساعات بنحس بيها دي. تمام؟ والالتهاب ده بيبقى التهاب فيروسي بيجي للمريض بعد ما بيشتكي من دور برد او بعد ما بيشتكي من دور انفلونزا، وبيبقى حاجه بسيطه ما بتستدعيش علاج في نسبه كبيره قوي من الحالات، واقصى حاجه بنحتاج نديها هي شويه مسكنات. نادرا ما بنحتاج ندي حاجه اقوى في الالتهابات اللي من النوع ده. لكن الموضوع مش بالبساطه دي، في نقطه لازم ناخد بالنا منها، ان 80% من مرضى جلطه الشريان التاجي بيجي برضو معاهم النغزه دي. يعني الموضوع مش بسيط. طب احنا نفرق ازاي بقى من النغزه دي؟ هل هي مشكله التهابات بسيطه في الاغشيه اللي حوالين القلب او الاغشيه اللي حوالين الرئه، ولا دي جلطه شريان تاجي حاجه خطر؟ ساعتها هقول للمريض يلا اطلع دلوقتي على الاستقبال، اعمل رسم قلب حالا وخلي دكتور قلب يشوفك. في علامات اطباء القلب كلهم عارفينها بيعتمدوا عليها في التشخيص، بس انا عايز الناس برضو تبقى عارفاها. ليه؟ لاني انت ممكن تنقذ حياه حد. انت ممكن جارك يشتكي من الالتهاب ده، ممكن انت صيدلي قاعد في الصيدليه يجي لك واحد يقول لك انا بشتكي من النغزه دي. تمام؟ ساعتها انت اللي هتوجهه وهتقول له معلش النغزه دي مش مريحه، اطلع على اقرب استقبال دلوقتي واعمل رسم قلب. انت اللي هتوجهه ساعتها، انت اللي هتقول له كده. فعشان كده لازم الناس كلها تبقى عارفه النغزه دي. العلامات دي اول علامه فيهم، اول علامه واهم واحده القيء او الغثيان، دي اهم واحده. وانا كان ليا فيديو على الموضوع ده تحديدا، على اختلاط اعراض التهابات المعده او قرحه الاثنى عشر بجلطه القلب، ممكن تبقوا تتفرجوا عليه. القيء والغثيان مش هيجي عاده مع الالتهابات، هيجي مع جلطه الشريان التاجي. فعشان كده لو واحد جالي قال انا بشتكي من نغزه هنا، بس انا مع النغزه دي حسيت بغثيان، حسيت بقيء، لازم اعمل له رسم قلب. ما اقولوش دي شويه التهابات وخلاص، في احتمال كبير تكون دي جلطه شريان تاجي. تاني حاجه وصف الالم، شكل الالم. في كتب الطب او في كتب مراجع امراض القلب بيوصف مريض جلطه الشريان التاجي، بيرسم صوره واحد كده نايم وفيه فوقيه فيل صغير واقف على صدره. لان المريض بيجي لي الطوارئ يقول لي يا دكتور انا حاسس حاجه كاتمه هنا، في حاجه واقفه في المنطقه دي، حاجه هنا. عشان كده هم بيرسموا صوره فيل، حاجه تقيله، تقل في المنطقه دي. دي الام جلطه الشريان التاجي. لكن التهابات الاغشيه بتبقى نغزه واضحه صريحه بيشاور عليها بصباعه كده، وممكن يعلم لك عليها يقول لك في الحته دي بس. فانا لما الاقي الم مع النغزه، الاقي الم حاجه تقل واقفه هنا، ساعتها لازم اخاف واقلق واقول للمريض معلش اعمل رسم قلب ضروري، نتاكد ونطمن ان دي مش جلطه شريان تاجي. تالت حاجه العرق. لو المريض اشتكى من عرق جامد، عرق كثير، ساعتها احتماليه كبيره تكون دي جلطه شريان تاجي. فالنغزه دي لو جت لوحدها خالص ماشي، ممكن تبقى التهابات، لكن لو جت معاها عرق غزير ساعتها هقلق وهقول للمريض معلش اعمل لي رسم قلب. رابع حاجه المجهود. المريض ده لو جاي بيشتكي بيقول لي النغزه دي ملازمه معايا على طول، قاعده معايا ليل نهار ما بتروحش، دي عاده بتبقى التهابات. لكن احنا كلنا عارفين ان الام الذبحه الصدريه او الام قصور الشريان التاجي بتزيد اكتر مع المجهود، لان عضله القلب عطشانه مش واصل لها دم كويس، فالشرايين مش قادره توصل لها دم كويس. فطول ما هو قاعد شويه الدم اللي ماشيين في الشرايين مكفينه، فهو ما عندوش اي الام ولا اي تعب. اول ما يبدا يعمل مجهود جامد، اول ما يبدا يطلع سلم، اول ما يبدا يجري، اول حتى ما يعمل مجهود، حتى مثلا بيتفرج على ماتش وتنرفز وكده فالقلب محتاج دم، يبدا يحس بالالم وده والتقل ده. فلو بيشتكي من الوصف ده ساعتها اقول له معلش اعمل لي رسم قلب. لكن لو نغزه ملازمه 24 ساعه 48 ساعه مكمله، ساعتها يعني عاده بتبقى دي التهابات.
خامس حاجه، ودي بقى هتتشخص في الطوارئ او في البيت لو انا عندي جهاز ضغط. عاده النغزه دي ما بيبقاش معاها انخفاض ضغط دم، لان ايه اللي يخلي شويه التهابات تعمل انخفاض في ضغط الدم؟ لكن لو واحد بيشتكي من النغزه دي ومعاها ضغط، هو اصلا ضغطه طول عمره 130 140، مره واحده ضغطه بقى 90 على 60، مره واحده نبضات القلب بتاعته ارتفعت بصوره مفاجئه، ساعتها هقول له معلش دي مش التهابات حميده، معلش دي ممكن تكون جلطه شريان تاجي، اطلع دلوقتي على اقرب مستشفى واعمل رسم قلب. الكلام ده مهم جدا نبقى كلنا عارفينه، دكاتره القلب بيطبقوا البروتوكول ده، بس لما الناس تبقى عارفاه انت ممكن انت تكون سبب في انقاذ حياه انسان. وجالك بيشتكي من النغزه دي، قابلته الصبح تعبان وبيشتكي من النغزه دي، جارك مثلا او حد من اهلك، فقلت له معلش قول لي العلامات دي، لو لقيت عنده العلامات دي قول له معلش اطلع دلوقتي على المستشفى، لان دي ممكن تكون جلطه شريان تاجي. نراجعهم مع بعض تاني. اول حاجه واهم حاجه الغثيان او القيء، دي علامه مهمه جدا جدا جدا. شكل الالم، العرق، علاقته بالمجهود وضغط الدم، الحاجات دي هتفرق كتير جدا من التهابات بسيطه علاجها بيبقى بسيط لجلطه شريان تاجي لو ما اتشخصتش في الوقت المناسب بتبقى اثارها خطيره جدا جدا جدا. لان الوقت اللي بيفقده المريض قبل ما يروح المستشفى الوقت ده من ذهب، الوقت ده من ذهب. العيان اللي بيجي لي في الطوارئ بعد الجلطه بساعه غير العيان اللي بيجي لي بعد 5 ساعات، غير العيان اللي بيجي لي بعد 12 ساعه، غير العيان اللي بيجي لي بعد 24 ساعه. كل ده وقت بيدفعه من عضله القلب، عضله القلب مع الوقت تبدا تتليف وتموت، وللاسف الشديد التليف ده بيبقى دائم ما بيرجعش تاني. عشان كده الوقت ده بيبقى فعلا غالي جدا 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 وثمين جدا جدا جدا، ما بنحبش نضيعه. فياريت نبقى عارفين العلامات دي عشان خاطر كلنا هنحتاجها في وقت من الاوقات، وربنا يسلمنا كلنا ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.